time to start recording your video. Do you want me to turn on the camera? Wait, I'm not ready yet. I'm still looking for some subjects about conspiracies in science. I can give you a list of dozens of the most famous conspiracy theories in science. Nice. By the way, can you speak in Arabic? I'm still learning, but yes. Cool. Donc, تفهمني كي نهضر كيما هكا. Sorry, sir, but I have detected multiple languages and some unidentified words. Which language do you want me to use? Never mind, keep it in English. As you want, sir. What's this? This is Area 51, one of the biggest conspiracy theories of the past century. قام هذا الشخص والمدعو روبرت ماتي بدعوة الأمريكيين من خلال إيفنت على الفيسبوك للتجمع يوم 20 سبتمبر 2019 أمام مدخل أحد الأماكن الأكثر سرية في الولايات المتحدة الأمريكية، وتحديدا في ولاية نيفادا. وحمل الإيفنت شعار: معا نجتاح المنطقة 51، لا يمكنهم إيقافنا جميعا. وقد قبل الدعوة أكثر من 1,000,000 أمريكي، الأمر الذي جعل من القوات الأمريكية تستعد لمواجهة هذا السيل البشري. ليعلن هذا الشخص في وقت لاحق أن الأمر مجرد دعابة. ولكن ما هي المنطقة 51؟ وما سبب هذا التجاوب الكبير والفضول لدى الأمريكيين لمعرفة ما يوجد فيها؟ وما علاقتها بنظريات المؤامرة؟ المنطقة 51 هي منطقة عسكرية يمنع الاقتراب منها كالعديد من المناطق الأخرى في الولايات المتحدة الأمريكية. تعرف رسميا بنطاق التدريب والاختبار، وأطلق عليها الناس تسمية المنطقة 51 لكونها جزء من قاعدة أمريكية تضم العديد من مناطق الاختبارات العسكرية. ولكن ما ميز هذه المنطقة عن غيرها؟ أولا، سرية النشاط العسكري الذي تقوم به القوات العسكرية داخل هذه المنطقة والحراسة المشددة عليها، حيث يمنع الأشخاص من الاقتراب إليها بتاتا، وقد تصل حتى إلى حد إطلاق النار على أي شخص يحاول الاقتراب منها. وثانيا، عشرات التقارير التي تتحدث عن مشاهدات لأطباق وأجسام طائرة، أو كما تعرف باليو اف او. لنعد قليلا إلى الوراء حتى نفهم جيدا القضية. أثناء الحرب الباردة كانت الولايات المتحدة الأمريكية تستعمل طائرات منخفضة الارتفاع للتجسس على الأراضي السوفيتية، ولكن كان من السهل اكتشافها، ولهذا أعطت الحكومة الأمريكية الضوء الأخضر لتطوير طائرات خاصة بالتجسس والاستطلاع عالية الارتفاع وبشكل سري بما يعرف بمشروع أكواتون. وتطلب هذا المشروع إيجاد منطقة تكون بعيدة عن السكان وعن الجواسيس خاصة، حتى يتم اختبار هذه الطائرات بسرية تامة. والمكان الأنسب لهذا هو صحراء نيفادا، وبالتحديد هذه المنطقة. بعدها بفترة قصيرة بدأت تقارير رؤية الأجسام الطائرة تنتشر، ففي نهاية الخمسينيات سقط بالون مراقبة للقوات الجوية الأمريكية بالقرب من المنطقة، واعتقد السكان أنه قادم من الفضاء. كما نشرت جريدة رينو المسائية خبر بعنوان: سفينة غامضة تحلق في سماء أريزونا، والعديد من الأخبار الأخرى المتعلقة بمشاهدة أجسام غريبة في سماء المنطقة. وتصادفت هذه الأخبار مع تجارب قامت بها الولايات المتحدة الأمريكية على طائرات تجسس عالية الارتفاع كطائرة لوكهيد يو 2، والتي وبسبب تحليقها حتى على ارتفاعات أعلى من الطائرات الحربية اعتبرها المراقبون على أنها أجسام غريبة آتية من الفضاء. ولسرية المشروع لم تقدم الحكومة الأمريكية أي تفسيرات منطقية لهذه التقارير، مما زاد من شكوك الناس، وكان هذا المفتاح لفتح باب نظريات المؤامرة. كالحكومة الأمريكية تخفي كائنات فضائية في المنطقة وهي تجري تجارب سرية عليها، والكثير من الأمريكيون مقتنعون أشد الاقتناع بأن الحكومة الأمريكية قد تواصلت مسبقا مع الكائنات الفضائية، ولديها العديد من التسجيلات السرية حول هذا الأمر، وقد استعملها بعض السياسيون كورقة رابحة في الانتخابات. ولكن هذا الاعتقاد لم يتوقف فقط على الأمريكيين، وإنما انتشر في كل أنحاء العالم. وهنا نأتي إلى سؤال مهم جدا: ما حقيقة وجود الكائنات الفضائية؟ أولا، مصطلح الكائنات الفضائية هو مصطلح غير دقيق علميا، لأنه لا توجد حياة في الفضاء الخارجي. إذا تحدثنا عن حياة فنحن نتحدث عن كوكب لديه غلاف جوي وفيه شروط لازمة لتوفر الحياة، يعني نحن نتحدث عن حياة في كوكب آخر، سواء كانت هذه الحياة مجرد كائنات غير عاقلة، بكتيريا، نباتات، حيوانات، أو كائنات عاقلة وحضارات مثل حضارتنا. والحقيقة هي أنه إلى غاية اليوم لا يمكن لأي أحد أن يجيب عن هذا السؤال. فإلى يومنا هذا لم تسجل البشرية أي إشارة لوجود حياة خارج كوكب الأرض.
ثانيا، توجد مراصد وفرق بحثية مختصة في البحث عن كواكب خارج نظامنا الشمسي. فالنجوم التي نراها في السماء معظمها إن لم نقل كلها تشكل مجموعات شمسية، بمعنى نجوم تدور حولها كواكب. وإذا توفرت شروط معينة على هذا النجم وكان هذا الكوكب يتواجد على مسافة معينة من هذا النجم، فهناك احتمال أن يحتوي على حياة. إلى غاية اليوم تم اكتشاف 4154 كوكبا خارجيا، أي يدور حول نجم آخر غير الشمس. وعدد قليل جدا من هذه الكواكب متواجد في منطقة الحياة بالنسبة للنجوم التي تدور حولها هذه الكواكب، وهي المنطقة التي تكون درجة الحرارة فيها وكمية الإشعاع القادمة من النجم تسمح بتوفر الحياة على هذا الكوكب. ومع هذا وحتى إن اكتشفنا كواكب بهذه المواصفات لا يمكننا أن نجزم بأن فيها حياة وأنه توجد كائنات تعيش فوق هذا الكوكب. وبالإضافة إلى هذا لا يزال نطاق البحث صغيرا جدا، فالإمكانيات المتوفرة والتقنيات المستعملة تسمح لنا بدراسة بضع عشرات آلاف النجوم المتواجدة بالقرب منا، مع العلم أن مجرتنا وحدها تحوي على أزيد من 200 مليار نجم، وهذا دون الحديث عن ملايير المجرات الأخرى المتواجدة في الكون. أما فيما يخص كائنات فضائية تواصلت مع البشر أو زارت الأرض من قبل، فلم تسجل البشرية أي شيء من هذا النوع، وإن حدثت فلن تكون الولايات المتحدة الأمريكية هي الوحيدة التي ستتلقى هذه الزيارة وتخطف هؤلاء الفضائيين وتأخذهم إلى المنطقة 51 لإجراء تجارب عليهم. ما تدريش بالك منا لهذاك الوقت يجيو يزورونا احنا في الجزائر ويتشوكيو شوية منا لتم. نقول لك ما تنساش دير لايك وتروح تشوف الحلقات اللي جازو، وإلا كان ماكش مداير سبسكرايب دير دركا سبسكرايب وبارطاجي هذا الفيديو، خلي الناس تعرف إلا كاينه منها صح. سلام.